شباب هذا الفيديو رح اعملكم اياه بصوتي، ما رح اعملكم اياه بصوت المضحك، عشان فيه كتير كلات حلوة وكتير كان حلو ال game، بس بالاخر صار معي شي صراحة كتير زعلت يعني، ولكن مو مشكلة. انا حبيت بس اعمل فيديو وتنبسطوا فيه، ما عندي اي مشكلة اذا خسرت ولا ربحت. وللعلم انه كديت 3.5 وما بلعب كتير جيمات هذا ال season، يعني ما لعبت فيه ابدا. فاول شخص فنشته صاحبه راح يصحيه، عرفت انه راح يصحيه واخدت هاي الويناي لحتى تكون مبينة عليهم. بس انا كان معي M7 ومعي Tommy gun، ما بينحط عليه غير scope واحد. كان معي scope 6، بس طبعا aim ي بال scope 6 على ال M7 كتير صعب، فقررت اني ابش عليهم. هلا هون كنت عم بحاول انوك حدا فيهم، بس طبعا كتير صعبة، فاخدت السيارة وبشيت عليهم. خليكم مع الفيديو شوفوا شو اللي صار. كان عم يضربوا علي وبدهم طبعا ينوكوني، فشوفوا الطريقة الذكية. وانا كنت عارف انه معي ندات ومعي مولوتوف. شوفوا شو اللي صار. هون كان في شخص على السطح وشخص فوق، فحاولت ارمي nade عشان انوكه بس ما قدرت بصراحة. كان ذكي اللاعب، وصاحبه التاني هو كان تحته بالطابق التاني، فرميت nade تانية وما جبته. بس اتفاجأت كيف تنوك. شوفوا لي هالفيديو كيف تنوك، بصراحة ما عرفت لهلا كيف. ممكن المولوتوف نوكته، بصراحة ما انتبهت كتير. وشلت صاحبه وبشيت عليهم، بشيت عليهم. كان عم بيقولوا لي bot وهيك، مع انه انا ما كنت مكمبر، هنن اتنين وانا واحد، عشان هيك. فشفت صاحبهم تنوك وقررت اشيلهم واحطهم جوا عشان قالوا لي bot، لانه انا بصراحة كنت بشش عليهم وما هن اللي بشوا علي. وكمان كنت عم بستفزهم انا فقط لا غير، وحطيتهم بالجوا، فهيك كنت عم بتسلى يعني بصراحة. وبما انه هن الاتراك فحبيت افنشهم بطريقة هيك كوميدية شوي، لانه بصراحة دايما بموت على ايد اتراك كمبرجية بصراحة، يعني بكل صراحة. هن يمكن مش اتراك، هن ايران، ايران عفوا ايران. فنشتن وطلع لي bot، بوتين عفوا بوتين، للصراحة بوتين طلع لي. ففنشتن. وهذا ال bot الثاني مثل ما شفتوا فنشتن وبشيت على محل تاني. بيطلع لي هذا الشخص وانا ماشي open، فحبيت كنت اعمل عليه لقطة، بس بصراحة يعني ما ساعدت ال zero scope كتير. فبصراحة ما انا اللي فنشته، بعتقد انه تفنش لوحده، وقع من الطيارة وتفنش، فعشان هيك فنشته انا واخدت ال kill. نوك صاحبي، فحبيت اروح اردله ال kill وما قدرت. صحيته وبشيت على مبنى جديد، وكان في ناس عم تضرب، فلهذا السبب حاولت ارمي nade انزل شخص، ما قدرت انزله بال nade، فرميت مولوتوف وحرقته وقلت لازم ابش، لانه حتى وقفتي هون غلط، في شخص واقف على البرج والحمد لله انه ما شافني ونوكني. بس صار معي صدمة بهذا البيت بصراحة، تمنيت اني امسح اللعبة. شوفوا لي شو اللي صار. هن كانوا تيمين علقانين ببعضهم، اثنين مكمرين واثنين كانوا باشين. فاول شخصين، شوفوا خليكم على الفيديو ما راح احرق عليكم. حرقت اول واحد بالمولوتوف، سبحان الله انا محظوظ بالمولوتوف. حرقت اول واحد شباب لهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى منكم اذا عجبكم الفيديو بصوتي تكتبوا لي بال comment، او اعملكم فيديوهات كوميدية، فانا بستمع لاراء الكل وما عندي اي مشكلة. فبتمنى الكل يكتب لي بال comment، وما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل شي جديد. صراحة هذا الشي بشجعني لاعمل الافضل.